احنا كسبنا 50 جنيه، كسبنا 50. شكرا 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 شكرا. اخر كيس في العلبه رقم 3 يا جماعه، كسبنا فيها 50 جنيه. كده احنا لمينا 55. يلا بينا على العلبه الاخيره بسرعه بقى. انا متحمس جدا من بعد ما كسبت ال 50 دي. ها تفتكروا هنكسب تاني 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 تاني. 5 جنيه 5 جنيه 5 جنيه كمان يا جماعه. يلا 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 بسرعه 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 بسرعه. بعدين بتعملوا ايه يا جماعه؟ ما تعملوا لنا لايك كده. يلا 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 يلا. وري الفيديو ده بقى لاصحابك عشان يعرفوا احنا بنجيب لكم حاجات حلوه. خسرت دي، خسرت. يلا بينا يلا بينا يلا بينا على اللي بعده، على اللي بعده، اللي بعده اللي بعده اللي بعده. شوكولاته، دي شوكولاته معروفه من بره اهي اهي. شوكولاته.